السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من ترجمتي لكتاب Outsider Études de sociologie de la déviance. كتاب الغرباء، دراسات حول سوسيولوجيا الانحراف للسوسيولوجي الأمريكي هوارد سول بيكر. إذن في الحلقات السابقة كنت ترجمت على المباشر الفصل الأول حول المعنى المزدوج لأوتسايدر، ثم بعد ذلك في حلقة أخرى ترجمت الفصل الخاص بأنواع الانحراف، ثم في حلقة أخرى ترجمت فصلا بعنوان كيف نصبح مدخني للماريجوانا. في الفصل الرابع ترجمت الفصل الرابع المخصص لاستعمال الماريجوانا والضبط الاجتماعي. في حلقة اليوم سوف أسعى إلى ترجمة مضامين الفصل الخامس بعنوان La culture d'un groupe déviant, les musiciens de danse. إذن ثقافة مجموعة منحرفة، موسيقيو الرقص. إذن سوف نحاول أن نترجم مضامين هذا الفصل. الكتاب في الأصل مكتوب باللغة الإنجليزية، وشخصيا أقرأ من ترجمة للكتاب باللغة الفرنسية. إذن ثقافة مجموعة منحرفة، موسيقيو الرقص. Quoique les comportements déviants soient souvent proscrits par la loi et qualifiés selon les cas de criminels ou de délinquants, il n'en va pas nécessairement ainsi. Les musiciens de danse dont nous étudierons la culture dans ce chapitre et dans le suivant en fournissent un exemple. إذن طبعا على الرغم من أن السلوكات طبعا المنحرفة والتي يحددها القانون هي واضحة، لكن في حالة موسيقي الرقص، الموسيقيين الذين سيتحدث عنهم هوارد بيكر ويدرس ثقافتهم في هذا الفصل والفصل الذي يتبعه، طبعا أمرهم يختلف، فأنشطتهم هي أنشطة شرعية، ولكن ثقافتهم ونمط حياتهم طبعا ثقافتهم غريبة ونمط حياتهم غريب ولا يتوافق مع المجتمع، وبالتالي فهم خارجون عن النمطية والامتثال للمجتمع. Beaucoup de groupes déviants et parmi eux les musiciens de danse sont stables sur une longue période. Comme tous les groupes stables. إذن مجموعة من المجموعات المنحرفة من بينهم الموسيقيين الذين يشتغلون في مجال طبعا الرقص. عندما نقول موسيقي الرقص فهم يشتغلون في حانات وفي ملاهي وفي مجموعة من الأماكن التي طبعا سيرقص فيها الناس. فهؤلاء هذه المجموعات المنحرفة ومن بينهم موسيقي الرقص فهم طبعا مستقرين ومجموعين لفترة طويلة فيما بينهم، أفراد المجموعة، وبالتالي فهم يطورون نمط حياة معين وثقافة معينة. Il est nécessaire de comprendre celui-ci pour interpréter les comportements de quelqu'un qui appartient à un tel groupe. Robert Redfield a donné la définition suivante de la notion de culture telle que l'utilisent les anthropologues. إذن روبرت ريدفيلد أعطى التعريف الآتي لمفهوم الثقافة، وهو المفهوم الذي يستعمله الأنثروبولوجيون. فمصطلح الثقافة المقصود به الاتفاق المشترك حول أفكار ومعايير متفق حولها، والتي تظهر في الأفعال وفي الأشياء التي تميز مجتمع ما. هذا الاتفاق المشترك
qui constitue les significations فهو الذي يعطي المعاني للأفعال والأشياء. Ces significations هذه المعاني والدلالات تكون متفق حولها et donc وبالتالي فهي ثقافية لأنها تصبح طبعا خاصة أو يعني تميز كل أعضاء المجتمع من خلال التواصل الذي يحدث بينهم والتفاعل. إذن فالثقافة هي في الأصل التجريد c'est l'ensemble des types auxquels tendent à se conformer. إذن هي نوع من النماذج التي يمتثل إليها يعني يمتثل إليها الفرد أو أفراد يعني مجتمع ما من خلال سلوكاتهم وأشيائهم إلى آخره. Les significations s'expriment dans les actions et dans le produit des actions. إذن دلالات يعبر عنها من خلال الأفعال ومنتوج هذه الأفعال à partir desquelles nous les inférons. إذن من خلال طبعا الأفعال نستنتج دلالات الأفعال وبأن هناك ثقافة مشتركة. On peut ainsi définir la culture. وبالتالي يمكننا أن نعرف الثقافة par les limites à l'intérieur desquelles les comportements conventionnels des membres de la société peuvent varier sans cesser d'être tenus pour identiques par tous les membres. إذن هذا هو التعريف الخاص بالثقافة. باختصار شديد هذا التعريف يؤكد على أن الثقافة هو نوع من الاتفاق المشترك حول الأفكار معينة، وهذه الأفكار تبرز على مستوى الأفعال والأشياء من خلال دلالات مشتركة. إذن للمجتمع معين هناك نوع من الاتفاق حول دلالة الأشياء والأفكار التي تؤدي إلى أفعال تقريبا تفهم في إطار يعني في إطار المعايير إلى آخره في إطار مشترك. Hugh a remarqué que la perspective anthropologique sur la culture semble surtout adaptée à des sociétés homogènes. فإيفريت هيوغ أبدى ملاحظته حول هذا التعريف وحول نظرة الأنثروبولوجيين لمفهوم الثقافة، واعتبره بأن مفهوم الثقافة عند الأنثروبولوجيين يتوافق مع المجتمعات المنسجمة، وخاصة مثلا المجتمعات البدائية التي كان يهتم بها الأنثروبولوجيين. ولكن مفهوم الثقافة يمكن أن يطبق أيضا بحسب إيفريت هيوغ على ما يسمى بالمجموعات الفرعية الإثنية في مجتمع ما. المجموعات الفرعية مثلا الإثنية أو الدينية أو المناطقية أو المهنية إلى آخره، والتي تشكل مجتمعا معاصرا معقدا. إذن من هنا فإيفريت هيوغ يتحدث عن أن في مجتمع معين توجد ثقافات متعددة. Dans chacun de ces groupes, on peut mettre en évidence un ensemble organisé de significations et donc une culture. Donc إذن في كل هذه أو في كل واحدة من هذه المجموعات كما أشرت، مجموعة إثنية، دينية، مناطقية، مهنية إلى آخره، هناك مجموعة منظمة من الدلالات التي يعطيها هؤلاء لمجموعة من الأفعال، وبالتالي هناك ثقافة خاصة. إذن يقول إيفريت هيوغ Une culture se constitue chaque fois qu'un groupe de personnes mène une existence en partie commune, avec un minimum d'isolement par rapport aux autres. إذن فالثقافة بالنسبة لإيفريت هيوغ تتشكل عندما تكون مجموعة من الناس أو يكون مجموعة من الأشخاص يكون لديهم وجود مشترك، ويكونون طبعا في عزلة عن بقية المجتمع في بعض أشيائهم. Une même position dans la société et peut-être un ou deux ennemis en commun. ويكون لديهم نفس الوضع الاجتماعي وربما عدو أو اثنين مشترك. Il en va ainsi pour ceux qui s'adonnent à l'héroïne. فبالنسبة له فمثلا الذين يستهلكون الهيروين
فهم يتقاسمون متعة ممنوعة، وبالتالي فهم يحاربون عالم أو يعني المعايير الاجتماعية. إذا لديهم ثقافة خاصة. Ou bien pour les frères et les sœurs qui affrontent la toute puissance de l'abri كذلك les frères et les sœurs أبناء مثلا الإخوة الذين يريدون أن يتخلصوا من ضغط الآباء قد ينتجون ثقافة خاصة بهم ولغة خاصة. طبعا هذا كلام إيفريت هيوغ. يمكن أن أضيف على هذا الكلام مثلا بالنسبة للتلاميذ لديهم ثقافة خاصة داخل المؤسسة، لديهم لغتهم ولديهم يعني مجموعة من المعايير الخاصة يتفاهمون بها إلى آخره. هذا أضفته بين قوسين. ونكوخ مثلا بالنسبة للمجموعات، يعني بالنسبة نرجع إلى كلام إيفريت هيوغ. ونكوخ بور لي جروب ديتيوديون مثلا كذلك بالنسبة لمجموعات طلبة الطب الذين عليهم أن يواجهوا مثلا العمل مع الجثث إلي مام ليكول، ما يسمى بليكول. فليكول بالنسبة للطب المقصود هو يعني التدريب المكثفة التي تكون في طبعا امتحانات إلى آخره. les mêmes malades difficiles et les mêmes professeurs et doyens إلى آخره. إذن هنا إيفريت هيوغ يتحدث عن أن الثقافة تعني أن يمكن أن نطلقها على مجموعة معينة خاصة. إذن ثقافة موسيقي الجاز، إذن ثقافة مثلا ثقافة طلبة معينين إلى آخره إلى آخره. On a souvent suggéré qu'une culture apparaît chaque fois qu'un groupe de personnes se trouve confronté à un même problème, et dans la mesure où les membres de ce groupe sont capables d'entrer en interaction et de communiquer les uns avec les autres. إذن يقول هوارد بيكر بأننا أحيانا نعتبر الثقافة تنشأ الثقافة عندما يواجه مجموعة من الأشخاص مشكلا معينا، وهؤلاء الأشخاص يكون لديهم القدرة على التفاعل والتواصل بينهم طبعا. إذن هنا عندما يتواصلون فيما بينهم لحل مشكل معين تنشأ ثقافة. Ceux qui participent à des activités considérées comme déviantes rencontrent ainsi un problème typique. بالنسبة للذين يشاركون في بعض الأنشطة التي تعتبر انحرافية أيضا يواجهون مشكل، وهو مشكل هو تصورهم للحياة الذي طبعا يختلف عن تصور أعضاء المجتمع الآخرين. مثلا الشواذ يعتقدون بأن حياتهم الجنسية هي عادية، لكن الآخرين لا يعتقدون ذلك. السارقون يعتقدون بأن السرقة تناسبهم، ولكن لا أحد يؤمن بذلك. Quand les individus qui participent à des activités déviantes ont la possibilité d'entrer en interaction, ils sont portés à développer une culture. عندما يقوم مجموعة من الأفراد الذين يتقاسمون نشاطا معينا انحرافيا، عندما يلتقي هؤلاء الأشخاص ويدخلون في إطار تفاعل يستطيعون أن يطوروا ثقافة معينة. Ils sont capables, ils sont portés à développer une culture constituée autour des problèmes qui découlent des différences entre leur définition de ce qu'ils font et la définition acceptée par les autres membres de la société. Ils développent une conception d'eux-mêmes et de leurs activités déviantes. إذن فهؤلاء الذين يقومون بنشاط انحرافي يطورون تصور معين حول أنفسهم وحول يعني نشاطهم وعلاقتهم بالآخرين، بالأفراد الآخرين، أفراد المجتمع الآخرين. بعض الأفعال الانحرافية التي ترتكب في وحدة أو عزلة، هنا طبعا لا يمكن أن تنشأ من خلالها ثقافة، لأن الفرد يكون منعزلا عن الآخرين. مثلا يتعلق الأمر هنا بالبيرومان الذين لديهم هوس بإشعال الحرائق. في الغالب يقومون بهذا الأمر بشكل انفرادي، أو
لي كليبتومان انفيتيري، يعني الذين لديهم هوس السرقة المرضي. بعض الأحيان تجد أن بعض الأشخاص يسرقون بشكل مرضي، وحتى ولو لم يكن لديهم حاجة اقتصادية، لديهم يعني هذا المشكل. هناك بعض الوثائق، يعني الوثائقيات التي شاهدتها، يعني هناك بعض الأشخاص الذي تجده غني ولكنه يسرق، لديه الهوس، مرض. إذن هؤلاء الأشخاص، وكذلك الذين لديهم هوس لإشعال حرائق وكذا، قد لا يطورون ثقافة، لأن يكون هناك فعل يعني انفرادي. Dans la mesure où ces cultures existent à l'intérieur de la culture de la société globale, mais on s'en distingue d'elles, on les appelle souvent sous-cultures. إذن بما أن هذه الثقافات موجودة في المجتمع وتتميز عنه، إذن فهي في العادة تسمى بثقافات فرعية أو يعني ثقافات دنيا إن صح التعبير. C'est une sous-culture. Les musiciens de danse. إذن هنا يتحدث هوارد بيكر عن الموسيقيين الذين يشتغلون في مجال الموسيقى والرقص، والذين سأدرسهم في الفصل والذين سأدرس في هذا الفصل ثقافتهم، أو ثقافتهم يعني التي تسمى بالثقافة الفرعية، الثقافة يعني الدنيا إن صح التعبير. peuvent être définis simplement، فيمكن تعريفهم بشكل بسيط بأنهم أشخاص يلعبون الموسيقى الشعبية من أجل ربح الأموال. إذن فهم يمارسون مهنة معينة تتجلى في تقديم خدمة موسيقية للناس لربح الأموال. والثقافة التي تنشأ بين هؤلاء الأفراد، بين موسيقي الرقص، فهذه الثقافة هي ناتجة عن المشاكل التي تعترضهم، مشاكل المشتركة التي تعترضهم في مهنتهم. Ceux-ci se distinguent dans leur ensemble par le fait que leurs membres entretiennent un contact plus ou moins direct et personnel avec le consommateur final du produit de leur travail, le client auquel ils fournissent un service. وهذه المشاكل ناجمة عن كونهم لديهم علاقة مباشرة مع الشخص الذي سيستهلك منتوجهم النهائي أو منتوج عملهم، وهو الزبون الذي طبعا يستهلك الموسيقى. وهذا الزبون يسبب لهم متاعب ومشاكل. لماذا؟ لأن هؤلاء الموسيقيين يرغبون في أن ينتجوا موسيقى وفق أذواقهم ووفق يعني حسهم الفني، بينما الزبون يرغب في سماع بعض المقطوعات الموسيقية وبعض الأنواع من الموسيقى. إذن هنا يحدث نوع من الإشكال بين الموسيقي وبين الزبائن. إذن من هنا إذا أراد الموسيقي أن يستمر في عمله فسيصبح موسيقيا تجاريا، بمعنى أنه سوف يروج موسيقى معينة وإن كانت مبتذلة ولا يحبها، فهو سوف يروجها ويعمل بها لأجل إرضاء الزبائن، لأجل إرضاء الجمهور. بينما الموسيقي إذا أراد أن يحتفظ بقيمته الفنية وبرؤيته الموسيقية إلى آخره، فمن الصعب عليه أن يشتغل، لأن الجمهور يطلب نوعا ما من الموسيقى. طبعا هذا الأمر يذكرني شخصيا بموسيقى الراب أو فن الراب. بعض الموسيقيين أو بعض الفنانين أو بعض المغنيين، بين قوسين أضيف هذا الكلام، بعض فناني الراب تجدهم يحاولون أن يصبحوا يعني تجاريين، بمعنى يحاولون أن يغيروا من موسيقى الراب ويدخلون عليها تحسينات موسيقية إلى آخره، تخرج بها عن أصلها من أجل أن يعجبوا الجمهور، من أجل يكون لديهم جمهور أكبر. وبالتالي هنا ينتقدهم الآخرون الذين يحتفظون بالموسيقى الكلاسيكية للراب، ينتقدونهم كونهم تجاريون، كوميرسيال، يعني فقط يبحثون عن الشهرة والمال. إذن les métiers de service mettent
en relation d'une part une personne dont l'activité à plein temps est centrée sur ce métier et dont la personnalité est plus ou moins profondément impliquée, d'autre part des personnes dont la relation à ce métier est beaucoup plus occasionnelle. إذن فبالنسبة لهذه المهنة، مهنة الموسيقى التي هي مهنة خدمة يقدمها الموسيقيون، هناك بعض الأشخاص الذين يشتغلون بها بشكل يعني كامل، وهناك أشخاص آخرين يمارسونها من حين لآخر بشكل مناسبات. Il est parfois inévitable que chaque partie se représente très différemment de manière dont le service doit être complet. Les membres des métiers de service considèrent généralement que les clés إذن فهؤلاء الموسيقيين أو أي شخص يؤدي مثلا خدمة من هذا النوع يعتبرون بأن في الغالب بأن الزبون أو الجمهور غير قادر على تقييم العمل الفني، غير قادر، ليس لديه القدرة وليس لديه الإمكانية لكي يقيم عمله. ومن هنا يحدث نوع من العداء الكامن والصراعات، تكون هناك صراعات، فالموسيقيون يحاولون أن يتجنبوا التشويش الصادر الخارجي الذي يصدر عن الزبائن. يحدث لهم هذا في طبعا أثناء عملهم إلى آخره. فالموسيقيون يعتبرون بأن الموسيقى الوحيدة التي تستحق أن تلعب ما يسمونه بالجاز. Un terme qui peut être partiellement défini comme désignant la musique produite en dehors de toute référence. فالمقصود هنا هو موسيقى تلعب وتنتج بغض النظر أو بصرف النظر عن أي طلب خارجي أو خارج عن الوسط الموسيقي. Cependant, ils doivent supporter l'ingérence permanente dans leur jeu de leurs employeurs et de leurs auditoires. Comme nous le verrons plus loin, le problème le plus angoissant que rencontre le musicien moyen au cours de sa carrière découle de la nécessité de choisir. إذن فمع ذلك فالموسيقيون عليهم أن يتحملوا تشويش صادر عن مستخدميهم وأيضا عن الجمهور إلى آخره، لأنهم مضطرين للاختيار ما بين يعني ما بين نجاحهم في مسارهم الموسيقي والمهني إن صح التعبير المهني، وما بين المعايير الفنية التي يؤمنون بها. إذن فهم مضطرون أحيانا لتقبل أن يلعبوا موسيقى لا يؤمنون بها أو يعتبرونها موسيقى يعني مبتذلة وضعيفة، مضطرون للعبها طبعا لكي يرضوا المشغل ولكي يرضوا أيضا الجمهور إلى آخره. إذن لديهم هذا العائق. J'examinerai ici les points suivants. إذن سوف يفحص هنا هوارد بيكر النقاط التالية. أولا la conception que les musiciens se font d'eux-mêmes et des non-musiciens pour lesquels ils travaillent. إذن أول شيء هو التصور الذي يحمله الموسيقيون حول أنفسهم وحول الأشخاص الآخرين غير الموسيقيين الذين يشتغلون من أجلهم، والصراعات التي يعتبرونها يعني ضرورية في إطار علاقاتهم. مسألة أخرى وهي الاتفاق، le consensus sous-jacent aux réactions des musiciens de jazz et des musiciens commerciaux lors de ces conflits. طبعا ضمني طبعا المسألة الثانية التي سيدرسها هو هوارد بيكر، وهو الاتفاق ضمني لردود فعل الموسيقيين الجاز والموسيقيين الآخرين التجاريين عندما تحدث يعني صراعات ومشاكل، كيف تكون ردود الأفعال. لو سنتيمون ديزولمون، هناك كذلك مسألة الشعور بالانعزال للموسيقيين. الموسيقيون يشعرون بالانعزال عن المجتمع في طريقتهم وطريقة طبعا تفكيرهم إلى آخره. Les problèmes qui naissent de la différence entre les définitions que les musiciens donnent de leur travail et celles qu'adopte leur public peuvent être considérés comme un exemple typique des problèmes que rencontrent des déviants dans leur contact avec les personnes extérieures. إذن دائما هناك صراع بين الموسيقيين وبين الناس الآخرين
ومن هنا فالموسيقيون يعتبرون الأشخاص الآخرين ما يسمى بالفرنسية ديكاف. ديكاف بمعنى الشخص الذي طبعا هو يمكن خداعه بسهولة. أنكاف هو الشخص الذي يمكن خداعه بسهولة، شخص يعني غبي لا يفهم إلى آخره. يعتبرون الموسيقيون الآخرين بأنهم هكذا، ينظرون إلى يعني الزبائن والمستمعين والجمهور بهذه الطريقة. ميثود دو ريشيرش، أول شيء هو يتحدث هوارد بيكر عن منهجية البحث، منهجية بحثه. إذن يقول هوارد بيكر بأنه المعطيات التي يستعملها في هذه الدراسة، في دراسة الموسيقيين، أخذها بطريقة الملاحظة المشاركة، بمعنى أنه كان يشتغل في إطار العمل، لأنه هو أيضا كان موسيقيا. وعندما يعني أنجز هذه الدراسة ما بين سنة 1948 وسنة 1949 كان يلعب على البيانو، كان يعني موسيقيا يلعب على البيانو منذ سنوات، وكان ينتمي إلى الوسط الموسيقي في شيكاغو. في تلك الفترة مجموعة من الموسيقيين كانوا يستفيدون من مساعدات، يعني مساعدات ومنح. J'ai travaillé au cours de cette période avec de nombreux orchestres. إذن يقول هوارد بيكر اشتغلت خلال هذه الفترة مع مجموعة من الأوركسترات بأنواع مختلفة، وكنت أكتب يعني طبعا كان يدون ملاحظاته حول الأحداث التي يعني كان يصادفها ويعيشها معهم. يعني عندما كان برفقة الموسيقيين الآخرين فكان دائما يدون ملاحظاته. ويقول بأن أغلب الأشخاص الذين كنت ألاحظهم لم يكونوا يعرفوا أنني أفعل هذا الأمر. إذن فهو كان موسيقيا ويشتغل في إطار الموسيقى، وفي نفس الوقت كان يلاحظ ويقوم بالدراسة من دون أن يعرف الآخرون أنه يقوم بالدراسة. جوني رياليزي ولم قال يعني لم أقوم سوى ببعض المقابلات القليلة، مقابلات التي طبعا يعني معنى أنه قام بإخبار الآخرين بفحوى دراسته إلى آخره. إذن je me suis plutôt attaché à écouter et noter les conversations ordinaires. إذن كان منهجيته على الخصوص كانت تتجلى في الاستماع إلى الحوارات العادية بين الموسيقيين أو الحوارات اليومية، وكان طبعا يدون تلك الحوارات لكي يدرسها فيما بعد. إذن يقول ويؤكد على أن أغلب ملاحظاته أنجزت وقت العمل، وأحيانا أنجزت عندما كانوا على المنصة. إذن كان دائما يلاحظ كل ما يحدث داخل المنصة، خارج المنصة، ما يحدث يعني الحوارات، كيف يتكلم الموسيقيون، الجمهور إلى آخره. كان يلاحظ كل الأشياء ويدونها. وطبعا هذه المنهجية التي اتبعها هوارد بيكر هي منهجية كيفية اعتمدت على الملاحظة المشاركة. وقبل ذلك قام عند دراسة الوسط مدخني الماريجوانا، فهو قام بحوارات ومقابلات أيضا. إذن فمنهجيته من خلال دراسة مدخني الماريجوانا وأيضا الموسيقيين كانت منهجية تعتمد على المنهج الكيفي اللي هو طبعا مأخوذ عن الأنثروبولوجيا. ويقول أيضا بأنني أيضا أخذت بعض يعني الحوارات من خلال أبحاث كنت أقوم بها في مقرات يعني النقابة إلى آخره، لأن كانت طبعا في النقابة كانت هناك اجتماعات مرة في الأسبوع أو مرتين بين الموسيقيين يبحثون عن العمل، وكذلك رؤساء يعني مجموعات موسيقية كانوا يبحثون عن موسيقيين ليشتغلوا معهم. إذن هكذا كانت طريقته ومنهجيته في هذه الدراسة.
وطبعا فالموسيقيين الموسيقيين هم طبعا موسيقي الرقص يعني هو عالم فيه طبعا الكثير من الاختلافات. بعض الموسيقيين يعني يعملون على الخصوص في الحانات وفي الملاهي الموجودة في يعني الأحياء الهامشية أو في وسط المدينة. الآخرون يعملون في يعني مجموعات وأوركسترا كبيرة في طبعا في بعض العلب الليلية إلى آخره. D'autres ne travaillent pas régulièrement. البعض لا يشتغل بشكل منتظم ويلعب في طبعا بعض الحفلات الخاصة إلى آخره، أعراس وحفلات خاصة إلى. يقول هوارد بيكر: Pendant que j'achevais cette recherche، عندما كنت يعني أشرف على إنجاز هذا البحث، اشتغلت كموسيقي في أماكن أخرى، مثلا une petite ville universitaire، اشتغل في مدينة جامعية صغيرة شامباني اسمها أوربانا، شامباني أوربانا في ليلينوا، وفي مدينة كبيرة ولكنها أصغر من شيكاغو وهي كانساس سيتي. La différence de taille entre ces villes entraîne des différences notables dans l'organisation du marché de la musique. إذن يقول بأن الاختلاف في حجم المدينة يؤدي إلى الاختلاف في تنظيم سوق الموسيقى. ففي شيكاغو كان من السهل العثور على موسيقيين متخصصين ويتخصصون في نوع من الموسيقى معينة، لكن عندما تكون المدينة صغيرة طبعا الموسيقي قد يشتغل في على أنماط متعددة من الموسيقى من أجل أن يعمل، يعني يكون عدد الموسيقيين قليل ويكون الموسيقي في المدن الصغرى طبعا كما يقال بالفرنسية باس بارتو، بمعنى أنه يعزف على آلات موسيقية كثيرة وينتج أنواع مختلفة من الموسيقى إذا أراد أن يشتغل طبعا. ميوزيسيان إي كاف، الموسيقيون وما يسمى بليكاف. كما أشرت في البداية، ليكاف هم الأشخاص غير الموسيقيين، فالموسيقيون يعتبرون الأشخاص الآخرين دي كاف، بمعنى أشخاص لا يفهمون، أشخاص يمكن خداعهم إلى آخره. يعني هو وصف قدحي في حق الأشخاص الذين لا ينتمون إلى المجال الموسيقي. إذن فهذا وصف يستعمله الموسيقيين pour désigner ceux qui ne le sont pas، يعني لكي يحددوا به الأشخاص الذين هم غير موسيقيين. Il désigne les personnes qui sont le contraire de tout ce que sont ou devraient être les musiciens. إذن فهم كل ما هو غير موسيقي يعتبرونه une cave. Le musicien se considère comme un artiste possédant un don. فالموسيقي يعتبر نفسه فنانا لديه موهبة عجيبة وخارقة والتي تفرقه وتجعله مختلفا عن الآخرين وطبعا عن تحكمهم فيه. وهذه الموهبة التي منحت له يعتبر الموسيقي بأنها لا تأتي عبر التربية، والشخص الذي يتوفر عليها لا يمكنه أن يصبح عضوا في المجموعة. إذن أحد الأشخاص والذي يلعب على موسيقية تسمى آلة موسيقية تسمى ترومبون، آلة عزف، أبدى الملاحظة التالية: يقول أنه لا يمكنك أن تعلم tu ne peux pas apprendre à un type le rythme، يمكنك أن تعلم هذا الإيقاع، يعني لأي شخص لهذا النوع الإيقاع عنده أو غير عنده، لا تستطيع أن تعلمه. إذن يقول بأن الشخص إما يكون عنده أو غير عنده، لا تستطيع أن تعلمه. إذن le musicien estime qu'en aucun cas un non-musicien ne doit lui dire quoi jouer. فالموسيقي يعتبر بأن في أي حالة من الحالات لا يمكن للشخص غير الموسيقي أن يطلب منه كيف يلعب أو يلعب ماذا.
إذن هو يعتبر بأن الشخص الموسيقي لا يفهم في الموسيقى ولا يعرف أي شيء، وبالتالي لا يجب عليه أن يطلب أي شيء ولا أن يبدي أي ملاحظة. En fait, l'élément central du code du comportement entre collègues et l'interdiction حتى طبعا بين الزملاء الموسيقيين فهناك نوع من المنع، منع انتقاد موسيقي آخر. إذن فالموسيقيين فيما بينهم يعني تآلفوا على أنه لا ننتقد بعضنا البعض، أو أيضا لا نتدخل في لعب الآخر، يعني لا نحاول أن نؤثر على الآخر عندما يكون يعني يلعب الموسيقى. إذا كان الموسيقي يرفض تدخل زميله في الموسيقى في عمله، فهو من الضرورة يرفض تدخل أي شخص خارج النطاق الموسيقي. كما أشرت، فبشكل عام الموسيقيين لديهم شعور بأنهم مختلفين عن الأشخاص الآخرين، بل يعتبرون أنفسهم في مرتبة أعلى، وبالتالي يرفضون الخضوع لأي شخص. إذن leur sentiment d'appartenance à une catégorie particulière de personnes qui mènent un genre de vie différent est fermement établi, comme l'indiquent les remarques suivantes. إذن شعورهم بأنهم مختلفين، ينتمون إلى صنف مختلف خاص من الأشخاص. كما طبعا هذا يعني سوف يقوم هوارد بيكر باستعراض قول أحد الموسيقيين، يقول Je vais te dire, les musiciens ne sont pas comme tout le monde. إذن هذا الموسيقي يقول الكلام الآتي: سأقول لك الموسيقيين ليسوا كأي شخص، يتكلمون بشكل مختلف. Ils parlent autrement. Ils se conduisent autrement. يتصرفون بشكل مختلف. Ils ne ressemblent à personne. لا يشبهون أي شخص. Ils ne sont vraiment pas comme les autres. إنهم لا يشبهون أي شخص وليسوا كالأشخاص الآخرين. هذا كل ما في الأمر. إذا هذا كلام الموسيقي. يقول أيضا يكمل: C'est difficile de sortir dans le milieu de la musique. يقول بأنه من الصعب جدا أن تخرج من الوسط الموسيقي، لأنك ستشعر بنفسك يعني تشعر بنفسك أنك مختلف عن الآخرين. يقول أيضا الموسيقيون لديهم حياة عجيبة، كأنهم يعيشون في غابة. عندما يبتدئون هم أشخاص عاديين جاءوا من مدن صغيرة، ولكنهم عندما يدخلون إلى الوسط يتغيرون. الوسط الموسيقي يقول مثل الغابة، هم يعيشون كمثل الغابة. Si tu vis dans ce milieu assez longtemps, tu deviens complètement différent. يقول إذا عشت في هذا الوسط الموسيقي لمدة طويلة ستصبح شخصا مختلفا. Être musicien c'est formidable. إذن يقول الموسيقي أن تكون موسيقيا فهو شيء رائع، ولا لم أندم عليه أبدا. Je comprends des choses que les caves ne comprendront jamais. أقول أنا أفهم بعض الأشياء الأشخاص الآخرين الذين يسميهم لي كاف، يعني الذين يفهمون وغير موسيقيين لن يفهموها أبدا. الأشياء التي أفهمها. إذن dans cette forme extrême, cette conception porte à croire que seuls les musiciens sont assez sensibles. إذن في هذا الكلام إذن هناك تصور بأن الموسيقيين هم وحدهم الذين لديهم حساسية، وبأنهم وحدهم غير ممتثلين إلى آخره، وحتى أنهم وحدهم يمكن أن يعطوا إشباعا جنسيا للمرأة إلى آخره. هناك يعني مجموعة من التصورات. Ressentant fortement leurs différences, les musiciens pensent également qu'ils ne sont pas obligés d'adopter les comportements conformistes des caves. إذن بما أنهم يشعرون بالاختلاف عن الآخرين، فهم الموسيقيون يقولون بأننا ليس مفروض علينا أن نتكيف مع السلوكات الامتثالية للأشخاص الآخرين. De l'idée que nul ne peut dire à un musicien comment il doit jouer, découle logiquement l'idée que personne n'est habilité de lui dire comment il doit se conduire. إذن انطلاقا من فكرة أنه لا أحد
عليه أن يري الموسيقي كيف يلعب. تأتي فكرة أخرى، وهي أن الموسيقي لا يجب على الآخرين أن يقولوا له كيف يتصرف خارج نطاق الموسيقى، لأنه هو الموسيقي يعتبر نفسه شخصا مختلفا في موسيقاه، وأيضا في حياته وتصرفاته إلى آخره، ولباسه وغيرها. En conséquence, les comportements qui tournent en dérision des normales sociales conventionnelles sont très admirés. وطبعا بناء على هذا فمجموعة من السلوكات التي طبعا لا تتوافق مع الامتثال للمعايير المجتمعية تكون مرغوبة داخل بعض الأوساط الموسيقيين. مثلا يحكي أحد الموسيقيين طريفة من الطرائف التي وقعت لهم، وهي يقول أننا كنا انتهينا من اللعب في حفلة معينة، وبعد العمل خرجنا ركبنا السيارة من أجل الرجوع إلى ديترويت، الرجوع إلى المدينة. يقول أننا بعد الخروج من المدينة سقطت السيارة، طبعا تعرضت السيارة إلى عطب، وكان هناك بنزين، لكنها لم ترغب في أن تعمل، في أن تتقدم وأن تشتغل. يقول بأنه بعضهم خرج من السيارة وبدأ يشتكي إلى آخره. فجأة أحد الأشخاص معهم اقترح عليهم أن يشعلوا النار في السيارة. إذن بعد ذلك أخذ أحد منهم البنزين، ثم رش به السيارة، ثم أشعلوا الحريق. إذن السيارة ذهبت، احترقت، إذن حرقوا السيارة. إذن هذا الشخص يفتخر بهذا العمل، هذا العمل الغريب، إحراق سيارتهم، يفتخر به كأنه عمل مميز. Cette attitude est plus qu'une idiosyncrasie, c'est une valeur essentielle dans la profession, comme l'indique l'observation suivante d'un jeune musicien. إذن فأحد الموسيقيين الشباب يقول بأن يجب أن تعرف بأن les plus grands héros du monde de la musique، أكبر أبطال الموسيقى في العالم، هم الذين لديهم شخصية قوية. كلما تصرف الشخص بأصالة وبطريقة مختلفة عن المجتمع كلما أحبه الناس. طبعا هذا الكلام يذكرنا بما يسمى بالبوز. الآن حاليا الأشخاص بعض الأحيان بعض الموسيقيين أو بعض الممثلين الآخرين يقومون بتصرفات غريبة من أجل البحث عن الشهرة، ما يسمى بالبوز. يتصرفون بطريقة معينة، وبعض الأحيان يجلبون حب الناس واهتمامهم. وسأذكر هنا سأذكر على سبيل المثال، هذا يخرج عن نطاق الموسيقى وهذا الكتاب. سأذكر مثال لإحدى الشاعرات، ليست شاعرة في الحقيقة بالنسبة لي، وإنما على كل بين قوسين التونسية، التي مؤخرا خرجت بشعر مبتذل ولا قيمة له، تتحدث عن ما يسمى بنهدية السيدة واو. هذه السيدة هي ليست شاعرة في الحقيقة، إنما حاولت أن تجعل لنفسها مكانة انطلاقا من جرأتها. وبالفعل هناك بعض الأشخاص الذين رحبوا بعملها، وهناك من انتقدوا إلى آخره، وخلقت لنفسها شهرة. وطبعا العديد من الناس اعتبروها جريئة وكذا إلى آخره. لاحظوا بأنه عمل غريب، ولكنه جلب لها الاهتمام والأضواء. إذن s'ils refusent de se plier aux conventions sociales, les musiciens ne cherchent pas non plus à en imposer le respect aux autres. Par exemple, un musicien déclare que la discrimination ethnique، طبعا الموسيقيين الجاز أو الموسيقيين بصفة عامة يرفضون هنا الامتثال للمعايير الاجتماعية، ولكن في نفس الوقت فهم يرفضون التمييز العنصري بسبب الدين أو الإثنية إلى آخره.
يقول أحد الموسيقيين: لا، يعني لا أحب هذه الأحكام العنصرية، الأحكام المسبقة العنصرية. فأي شخص يفعل ما يريد، سواء كان يعني طبعا ميتك يعني أجنبيا، أو كان يهوديا أو إيرلنديا أو بولونيا إلى آخره. يقول طبعا يقول فقط هم الأشخاص الأغبياء الذين يسموهم لكاف هم الذين يهتمون بدين الآخرين. أنا لا يهمني ذلك. كل شخص له الحق في أن يؤمن أو لا يؤمن حسب رأيه. Bien sûr, je ne vais jamais à l'église, mais je n'ai rien contre ceux qui y vont. إذن يقول بالطبع أنا لا أذهب إلى الكنيسة، لكن ليس لدي أي مشكل مع الذين يذهبون إلى الكنيسة. Si tu aimes ça, il n'y a rien à dire. إذا كنت تحب هذا فليس لدي ما أقوله. نفس الشخص الموسيقي كان يعني يعاتب زميله، يعني التصرفات الجنسية لأحد أصدقائه، ويقول بأن يعني أحد الأصدقاء ويريد أن يهدم نفسه بسبب امرأة، رغم أنه متزوج وعنده امرأة لطيفة إلى آخره، لا يجب أن يتعامل معها بهذا الشكل إلى آخره. إذن ينتقده، وفي الأخير يقول بأنه إذا كان سيعيش سعيدا فطبعا فليستمر، تلك هي حياته. إذن الموسيقيين أيضا أحيانا يتسامحون مع التصرفات الغريبة لأحد زملائهم في الموسيقى دون أن يعاقبوه أو يوقفوه. إذن سوف أمر إلى الحديث عن نقطة أخرى، وهي ردود فعل الموسيقيين في إطار الصراع مع الجمهور. فموسيقي الجاز وكذلك الموسيقيين الذين يسمون بالميوزيسيان كوميرسيو، الذين يشتغلون طبعا يفضلون الجانب التجاري، يتفقون بخصوص مواقفهم من الجمهور، رغم أنهم يعني يختلفون في طريقة طبعا تعاملهم مع الجمهور. Le conflit entre deux thèmes est à la base de cet accord. إذن les musiciens désirent s'exprimer librement conformément aux convictions de leur groupe. فالموسيقيين يريدون أو يرغبون في التعبير الموسيقي الحر بحسب قناعاتهم التي يؤمنون بها. Ils admettent que les pressions extérieures peuvent les forcer à s'abstenir de satisfaire ce désir. وبالتالي فهم يقولون بأن الضغوطات الخارجية المسلطة عليهم يمكن أن تحرمهم من الحصول أو من إشباع هذه الرغبة في التعبير الحر الموسيقي الحر. Les musiciens de jazz tendent à mettre l'accent sur le premier thème, les musiciens commerciaux sur le second. Mais les uns et les autres reconnaissent et ressentent la force de ces deux facteurs, un mépris et une antipathie intense vis-à-vis du public des caves. إذن لديهم احتقار وعدم رضا وسخط يعني في مواجهة الجمهور الذين يعتبرون بأنهم جمهور من الأغبياء إلى آخره. Les caves responsables de l'obligation de faire commercial pour réussir. فهم مسؤولون عن كون أنهم يدفعون بالموسيقى لكي تصبح تجارية. إذن فالموسيقي يعني الذي تجاري يعتبر بأن الجمهور مكون من الناس الذين لا يفقهون في الموسيقى، mais il choisit de يعني ولكنه طبعا يفضل أن يضحي بتقديره الخاص للموسيقى، يضحي بكل هذا الأمر وبالمعايير الموسيقية من أجل العمل، من أجل الحصول على دخل مرتفع. وبعض الموسيقيين يستهزئون أيضا بالجمهور،
يقول بأنه مثلا أحيانا يلعب أشياء لا معنى لها، وأشياء غريبة، وأشياء طبعا رديئة، لكن الجمهور يصفق ويعجبه الأمر كذا، وبالتالي فهو يستمر على هذا الحال، وإن كان لا يحب طبعا ذلك، فهو يتماشى مع جمهوره، مع الجمهور. أحد الموسيقيين يحكي قصة طريفة وقعت له، وهي أنه كان في عرس إيطالي في أحد الأحياء مع أحد أصدقائه، وكانوا يحاولون أن يلعبوا مجموعة من المقاطع الموسيقية، لأن الشخص المتزوج قال لهم يمكنكم أن تلعبوا ولا تبالوا بآراء الآخرين وآراء الجمهور. ولكن المشكل أن أحد الأشخاص يعني نهض وانتقد المقاطع الموسيقية وطلب منهم أن يلعبوا بعض الموسيقى الإيطالية، وفي الأخير اضطر الموسيقيين إلى الرضوخ لطلبه. إذن هنا الموسيقيون اضطروا للرضوخ لطلب ذلك الشخص رغم رفضهم في البداية. إذا لاحظوا بأن الموسيقيين دائما مشكلتهم مع الجمهور، دائما الجمهور يطلب مقاطع، يطلب أشياء وهم يعني يرفضون ذلك. هناك مسألة أخرى، بما أن الموسيقيين يكونون ثقافة خاصة، وبما أنهم يشتغلون في الغالب في الليل، إذن عند اشتغالهم في الليل فهم لا يلتقون بالأشخاص الآخرين كثيرا، لأنهم يعني ينامون في النهار ويشتغلون بالليل، وهذا ما يؤدي بهم إلى عزلة، وطبعا يؤدي بهم إلى انعزال وعزلة. إذن les musiciens sont hostiles à leur public et craignent de devoir sacrifier leurs normes artistiques au cave. إذن دائما لديهم عداء للجمهور، ويخافون من أنهم يضحوا بمعاييرهم الفنية من أجل الجمهور، يعني الذي يعتبرونه جمهورا غبيا لا يفقه في الموسيقى، وبالتالي هناك اتجاهات نحو الانعزال سواء في العمل أو في علاقاتهم الأخرى خارج نطاق العمل. وطبعا هذه السلوكات الانعزالية هدفها أن يبقى الموسيقي بعيدا عن تشويشات الجمهور. En règle générale, les musiciens sont spatialement isolés du public. بصفة عامة الموسيقيون يكونون عندما يلعبون الموسيقى يكونون يعني في عزلة نسبيا عن الجمهور. يشتغلون مثلا في منصة، يكون هناك حواجز بينهم وبين الجمهور، وهم طبعا يحبون هذه العزلة وهذا الانعزال، طبعا لكي لا يواجهوا الجمهور، ويكون هناك طبعا اعتداء على عملهم من خلال التشويش، من خلال طلب مقطوعات إلى آخره، من خلال طلب أغاني. Il craignent qu'un contact direct avec le public ne débouche par des ingérences de celui-ci dans l'exécution des morceaux. En conséquence, ils jugent plus sûr d'être isolés, de n'avoir aucune relation avec l'auditoire. Dans un cas où il n'était pas isolé, un musicien remarqué. Autre chose à propos de mariage, tu es sur le même plancher, en plein milieu des gens. يقول بأنه في الأعراس الأمر يختلف. في الأعراس الأمر يختلف. في الأعراس يجد الموسيقي نفسه وسط الجمهور، لا يستطيع أن يبتعد عنهم. C'est différent si tu joues dans un bal. عندما يلعب في بال في حفلة يعني أو في حانة إلى آخره، أو يكون هناك طبعا منصة تبعده عن الجمهور. Lorsque les musiciens ne disposent pas des barrières physiques qui les séparent d'habitude, ils en improvisent fréquemment et s'isolent effectivement. أحيانا بعض الموسيقيين يحاولون في بعض الحفلات إذا لم يكن هناك حواجز، يحاولون أن يصنعوا حواجز ويبعدوا الجمهور عنهم. إذن أحبابي الكرام، يبدو أنني لخصت الكتاب وترجمت أغلب محتوياته. الفائدة حصلت، والحلقة المقبلة إن شاء الله تعالى سأقرأ الفصل السادس
لي كارير دون ان جروب بروفيسيونال ديفيون. اذا المسارات في مجموعه مهنيه منحرفه واللي هي موسيقي الرقص. مازال هناك حلقه خاصه بموسيقي لا دونس، ميوزيسيان دو دونس. ثم بعد ذلك سيأتي الفصل السابع حول فرض المعايير الاجتماعية. ثم بعد الفصل السابع سيأتي الفصل الثامن les entrepreneurs de morale، من طبعا ينشئ الأخلاق والمعايير إلى آخره. ثم بعد ذلك l'étude de la déviance، دراسة حول الانحراف، problème et sympathie، الفصل التاسع. الفصل العاشر نظرية الوصم. وبعد الفصل العاشر ينتهي الكتاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.